المعلم الكبير دايخ على خليل. تفضل، اجا لوحده لعنا. كيف بتعملي هيك شي زينب؟ كيف بتروحي على الشرطة بدون ما تخبريني؟ مشان قول لهم اني بعرف. ليش؟ شو بتعرفي؟ شو في؟ معلم، لقينا خليل. وين؟ البنت راحت على المشفى لحتى تتبرع بكليتها. يلعنن أغبياء! خليل هلأ جنب المستشفى وتخانق مع مصطفى. طيب، والعمل؟ انطور، أنا بخبركم. كتير معصب. ليش، شو في؟ متضايق من هذا اللي اسمه عمر. وأنا كمان. تشرب قهوة؟ عدي هلأ، هلأ وقت القهوة؟ عدي هلأ بنشربها. بعدين شو حكيتي للمفتش؟ شو خبرتي؟ خبرته عن رسالة بابا. كيف؟ وبقيت عنده. ليش؟ لو بدي الشرطة تدرى فيه معقول جيب لك إياه بالسر؟ قولي، ليش هيك عم تعملي؟ ليش؟ شو عم تحاولي تفهمي؟ أنت ليش كل هالقد عصبت؟ ليكون في شي مخوفك. اسمعيني زينب، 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 زينب عم فكر فينا كلنا. ما بدي حدا ينهان فينا، حتى أبوك عم بحميه حتى أنت ما تتأذي أبداً. هلأ رح يتجمعوا مثل الوحوش ورح يفتشوا كل شقة بالشركة ورح يعطلوا لنا كل شغلنا بشكوكن. لهلأ ما عم بفهم ليش كل هالقد مقهور. خليل كمان رح يتأذى كتير وما عم تفهموا. لهلأ ما فهمنا شو طبيعة الشغل بينه وبين أبوك بالمرة. وخليل مخبي أسراره علينا بصندوقه. أكيد في شي مخبيه علينا، وممكن شغلات بتخص الشركة وضدنا نحن. أنت عم بتخبص، خليل شو له علاقة؟ زينب أنا بعرف قديش أنت بتحبيه. خليل هلأ مع ميرنا بهاللحظة، لحقها على المستشفى. على المستشفى؟ راحت مشان أخوها. مفكرة هيك رح يغفروا لها عملتها؟ ما بظن أبداً. بيبقى لك خليل، مو هذا هو الحلم الوردي اللي عم تصلي لحتى يزبط؟ لشو حتى تعرضيه للخطر؟ هلأ بتطلع لبرا، هلأ. ليش؟ حكي مو معقول؟ انت لازم تعرفي انه مصلحتنا وحدة يا زينب. أنا مو مفكرة بهالموضوع عمو مدحت، بترجاك، حابة أبقى لوحدي. بكفي لهون، كمل لحالي على التخت مشي. ارتاحي هلأ. بقي التصوير الشعاعي وبعد شوي رح نعمله. شكرا إلك. تكرمي. خلصتي؟ شوي وبخلص. وين ماما؟ راحت لعند زاهر. بدي اتصل بخليل. شخصي مو أحسن؟ خليل؟ شو جابك لهون؟ روحي معلقة هون، كيف ما بدي اجي. اشتقت لك حياتي. كيفك؟ سمعت التحاليل مطولة، عن جد؟ راح كتير، بكرة بتطلع كل نتائج الفحوصات. والله أنت جنيت. إيه؟ وهيك قالت ستك.